السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد Création by Fati. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي ندير لكم العرض النهائي ديال الجلابه اللي بهذا الشكل هذا ديال هذه الكوزه هذه اللي كنتو déjà شفتوا كيفاش الطريقة كيفاش خدمت الكمام. من بعد غادي نوريكم الطريقة كيفاش غتصاوبوا هذه الكوزه هذه. هانتوما كيف كتشوفوا. ها هي الكوزه كتجي بهذا الشكل هذا، كتجيو جوج كوزات في هاد السداسي هذا الكبير، كتجي بهذا الشكل، كيجي واحد الشكل انيق وسهل في الخدمة. هنايا هذا الطلعة ديال العنق كتجي بهذا الشكل هذا. بالنسبة للقب درت ليه غير هاد الضريس هذا الخفيف، هاد الدرسان هذا خفيف، هبطته مع ال col. وهنايا الهبطه درت هاد الكورميطه هذه الثلاثية، كورميطه خفيفة وسهلة حتى في الخدمة. كنخدموها بوحديتها، déjà كاين واحد الفيديو قبل كنخدموها بوحديتها، من بعد عاد كنلصقوها على الثوب، لا هي لا نص طوق، كنخدموها بوحديتها ومن بعد كنديروها على الثوب. بالنسبة هنا لنص طوق، هنايا في هاد الجناب هادو درت فيهم غرزه ال picot. هنا الدرسان ديال الجناب درت ليه غرزه ال picot في الجناب، والكمام خدمت الدرس ديال التاج كيف كتشوفوا هنا. الدرس ديال التاج اللي كيجي واحد الدرس زوين وانيق بزاف، كيجلب حتى العين. خدمته هنايا بجوج الوان كيف كتشوفوا هنايا، ال moutarde وال marron. وبالنسبة للملاقيه هنايا درت لها ملاقيه بالراندا، ها هي كيف كتشوفوا هنا، ملاقيه خفيفة بالراندا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires. دمتم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله.